اليوم اخوتي وخواتاتي جبت لكم الحل اللي غادي يهنيكم نهائيا من السعال ومن الكحه، وكذلك الصدر الا عندك عامر، وكذلك وليداتك الا عندهم الصدر عامر وكيتخنقوا في الليل وما كينعسوش. ها هو الحل اختي جبتو لك بين يديك. ما غتبقاي تشري لا ادوية من ال pharmacien، ما غتبقاي تشري لا ليك ولا لوليداتك ولا لمولا دارك. ما عليك غير تجربي هاد جوج الوصفات وغترحميني عليهم خوتي وغادي تشكروني عليهم، لانه انا ما تخطاونيش نهائيا. فضلا وليس امرا خوتي، كيف ما انا ما كنبخلش عليكم باي حاجة كنعرفها، حتى نتوما ما تبخلوش على اختكم سناء بال like، وكذلك بارطاجوه مع الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا. السلام عليكم خوتي وخواتاتي. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفة. كيف ما شفتوا الجو تبدل وليداتنا الان، وكذلك حتى حنايا ولينا كنمرضوا بالزكام، وكذلك الكحه والسعال والصدر تيعمر لينا. وهانا خوتي جبت لكم الحل اللي غادي ترحموني عليه فاش غادي تجربوه اليوم. خوتي هاد الوصفة هذه اللي جبت لكم ممكن تستعملوا فيها الليمون او تستعملوا فيها البرتقال، لو حبذا كاع استعملتوا فيها البرتقال. هنا هاد الاضافة اللي ضفتها البنات القرفه، شكون هما الناس اللي غادي يضيفوها؟ يضيفوها الناس اللي ما عندهمش الضغط، لانه القرفه مع الليمون او البرتقال كتليق للناس العاديين، يعني اللي ما عندهمش الضغط. يعني انا عطيتكم الوصفة وعطيتكم لمن تصلح ولمن ما تصلحش. هنا البنات ضفت كذلك كيف ما شفتوا ضفت القرفه على الليمون، وكذلك غادي نضيف هنايا جوج حبات ديال الثوم غادي نفرمهم مزيان. الناس اللي عندهم الضغط ما يديروش القرفه اللي هي الطالسين، يديروا فقط الثوم مع البرتقال او الليمون. صافي غادي نحكوا هاد العناصر كيف ما كتشوفوا، نحكوا الثومه مزيان مزيان، وغادي نخلطوا العناصر مع بعضها، وغادي نخليوها تطلق يعني تجانس لي على الاقل واحد ساعتين. وهنا البنات الا بغيتو تضاعفوا يعني الكمية، مثلا الا كنتو الاب والام والاولاد حتى هما عندهم هذا المشكل هذا وبغات تضاعف الكمية، يعني ديري كمية كثيرة ديريها. فوقاش البنات غادي تشربوا هاد الوصفة؟ من بعد ما نخليوها ساعتين ترقد غادي نشربوها بالليل فاش نكونوا غاديين للنوم. غادي نصفيو هاد الوصفة هادي، غنصفيوها في كاس ديال الزاج ونغطيوها ونخليوها حتى نكونوا خالدين للنوم، ونشربوها حنا وليداتنا اللي عندنا هاد المشكل. عند وليداتك هاد المشكل ديال السعال والصدر عامر، عطية هاد الوصفة هادي وغترجعي ترحميني عليها. الان اختي الكريمة غادي نعطيك الان نحضر معاك وصفه للدهن. هاد الوصفة هادي اللي كتليق ولوليداتك واي واحد عنده هاد المشكل ديال السعال وعنده الصدر ديالو عامر، غادي تجربي هاد الوصفة هادي اختي وغادي ترحمي ليا والديا. هادشي حنا اللي كنبغيو اكثر من عندكم هي رحمه الوالدين. هنا البنات كيف ما شفتوا درت نصف كاس ديال الزيتون، ولكن الا كنتو مثلا العائلة كاملة عندها هاد المشكل هذا يعني ضاعفوا الكمية باش تكفيكم الخلطة. هنا كيف ما شفتوا خوتي ضفت الاضافة الثانية اللي هو الزعتر، يكون بلدي اصلي. ها نتوما حكيتو مزيان تمايا. وكذلك الاضافة الثالثة اللي هي الثوم، غنضيف جوج دروس ديال الثوم غادي نحكهم مزيان على الخليط ديالي. هنا قبل ما نحك غادي يعني نحرك العناصر مع بعضها، وغادي نحك الخليط ديالي مزيان مزيان مزيان. نحك الثومه، يعني راه ما نقولش لكم البنات راه هاد الوصفتين اللي عطيتكم راه ما غاديش يعاودوا يخطاكم نهائيا. واي واحد عنده هاد المشكلة وعطيتو ليه هاد الوصفة هادي غادي يرحم لكم الوالدين وغادي يدعي معكم، لانه راه الانسان فاش تيكون تيكح بالاخص في الليل، راه في الليل فاش كتشد شي واحد كتشدو الكحه راه ما تينعس ما تيشوف النعاس. اللهم البنات جربوا هاد الوصفة وعطيوها في سبيل الله، راه اللي دعا معكم واللي دعا معايا راه غادي ناخذوا الاجر لا انا ولا نتوما. في هذه الاثناء البنات كضفتها في واحد الوعاء اللي خاصة انا مخصصاه فقط للوصفات ومخصصاه فقط لهذا الشيء ديال الاستعمالات اللي كنستعمل في الدار ديال الوصفات. هنا ضفت واحد الاضافة، علاش؟ لانه الزيت، لانه هذا الخليط اللي فيه الزيت غادي نوضعه فوق النار وما بغيتش زيت الزيتون تحرق ليا، يعني ضفت ليه واحد ربع كاس ديال الماء. علاش؟ باش فاش يطبخ ليا دوك العناصر ويتجانسوا مع بعضهم ما تحرقش ليا الزيت، فقط هذاك الماء اللي غادي يتبخر وتبقى ليا الزيت كما هي. يعني ما غتضيع ما يوقع ليها حتى شي حاجة. هنا البنات راه خليت يعني مرحلة بمرحلة كنوريها لكم، ما بغيتش ندير التسريع باش تشوفوا انه في هذا الاثناء الزيت باقه والماء فقط هو اللي كيتبخر، لانه الا ما درناش ديك الاضافة ديال الماء راه الزيت غتحرق لينا وما غاديش تبقى نهائيا وغتولي سامة. يعني راكم عارفين زيت الزيتون الا وضعناها فوق النار بوحدها كتولي سامة، هنا لا. صافي هنا كيف ما شفتوا كيطبخ ليا مزيان حتى تبخر ليا هذاك الماء اللي كاين في هذا الوعاء هذا. هانتوما الزيت هذا الثوم حتى هو طلق ليا، الزعتر حتى هو طلق ليا، يعني هذاك الشيء كامل تجانس مع بعضه. وهذا الشيء اللي انا بغيت، يعني ما بغيتش نسرع عليكم باش تمشيو حتى نتوما مرحلة بمرحلة. صافي هنا خوتي في هذه الاثناء هذه جيت باش نوضعها، يعني وضعتها هنايا على ما تبرد شي شوية، باش غادي نوضعها في واحد القنينه اللي غادي نحتفظ بها، اللي انا اصلا حاليا هاد الوصفة هذه كنوجدها في الايام البرد وما كتخطانيش نهائيا، لانه بنتي كتمرض يعني في هاد الايام هذه ديال البرد مرضات ليا المرضى الاولى، والحمد لله لقات عندي هاد الوصفة هذه، والان انا عاوتاني صوبتها وغادي تبقى عندي ان شاء الله حتى هي البنات. هاد الوصفة هذه راه يعني راه بسرعة كتسالي، لانه راكي كدهني للاطفال ديالك الصدر ديالهم وكدهني ليهم الصدر من القدام ومن الوراء. انا غنشرح لكم بالتفصيل. هنا البنات غادي نضيف هاد الزيت هذه مع هذاك الخليط كامل، ما غاديش نصفيه. ها نتوما غادي ندير ديك الاضافات باش يزيد يرقد ليا وترقد ليا العناصر مع بعضها. ها نتوما كيف ما كتشوفوا في الصورة هكا غادي ديروها البنات، وتوضعوه في شي اناء ديال الزاج. انا كنأكد باش ما كيتاكسدش وكيبقى المفعول ديال ديك الزيت ما كيضيعش. صافي غادي نسد القنينه البنات، خليها بعدا تبرد، وغنسد القنينه وغادي نوضعها في مكان مظلم اليوم كامل. نخليه في مكان مظلم اليوم كامل. وفوقاش هاد الزيت هادي نستعملوها؟ غادي نستعملوها بالليل البنات، فاش يبغيو الاطفال ديالكم او نتوما او الزوج ديالكم او الام ديالكم، يعني اللي عنده هذا المشكل دهنوا ليه الصدر من الامام وكذلك في الظهر، يعني المكان اللي مقابل للرئتين، يعني تما دهنوا مزيان. وفاش يعني هاد الزيت هادي فاش تبغيو دهنوا ليه يعني دهنوا بها، دفيوها شوية، غير شي شوية تدفى، يعني ما ديروهاش وهي باردة، دهنوا بها الاطفال ديالكم او نتوما. صافي وغادي تلبسوا حويجاتكم مزيان وغادي تدخلوا في الفراش ديالكم وما تعاودوش تخرجوا من الفراش ديالكم. علاش البنات كنزيد نهضر وكنزيد ناكد لكم، راه الا ضربكم البرد على هاد الوصفة، والوصفه الاولى اللي تكونوا شربتوها راه بحال الا كتخووا الماء في الرملة. ضروري ومؤكد انكم ديروا هاد الشيء، ولكن تكونوا ساليتو، يعني تكونوا تعشيتوا، تكونوا قضيتوا الاغراض ديالكم، يعني فاش غتدخلوا الفراش ديالكم ما غاديش تعاودوا تخرجوا منه حتى الصباح. صافي والبقية ديال الخليط ديالكم غادي تحتفظوا به في مكان يعني عادي، لانه déjà احتفظنا به في مكان مظلم وعطى المفعول ديالو. كنتمنى خوتي الوصفة تنال الاعجاب ديالكم، لا الاولى ولا الثانية، وما تبخلوش على اختكم سناء بال like. ومع السلامة الى فيديو قادم باذن الله.